Happy birthday علي، كل عام بخير. الليل بدنا نولعه. أنا وأبو الجوج خططنا لعيد ميلاد كبير كتير كتير لتالين. Wow، ليش احط سماعات؟ كتير حلو. شو عم تسمع؟ غنية Dream Possible. الساعة 8:30 نكون ناطرينها، بدنا نكون مجهزين وعاملين الزينة كلياتها، أنا وجوجي وعبدو. تمام، هاي عبدو يا تالين، شايفة؟ Hello. مؤامرة على مستوى كبير، يعني ما تفكري الكل عم يتأمر عليكي. يعني المشوار بعيد كان، شو؟ كثير بعيد. ولسه لهلا ما وصلنا، لسه عنا مشوي شي 5 6 7 دقائق تقريبا. ما بصير. شو ما بيصير؟ ما بصير هون، هون ممنوع تصور الكلاب الا باذن صاحبه، حتى البشر يعني. يا الهي. يوه. Wow. شكرا. بابا عم صورك. هلا عم جهز هذا لماما. هلا نحن عم جهز العيد ميلاد لماما. الاحرف وين؟ وهيك لانه هي عيد ميلادها كان امبارح، بس رح نعمله اليوم لكل رفقات، فشوفوا معنا كيف عم نجهز. يلا. ماما ماما بحبك يا ماما، بابا بحبك كثير بابا. جوج هو النفيخ البوالين. ايه ما لتحت لتحت كبسها. ايوه. بابا ما لسه شوي. حياتي غير مرة انه please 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 افترضي انه في مفاجأة مثلا وما تأخري العالم مثل ما عملتي اليوم برشا، جننتيها. يعني تالين مأخرة الكل هلا، صح ولا لا؟ الكل متأخر. شو رأيك ابو جوج؟ وطولتي علينا ما؟ بطلنا نعمل مفاجأة. Okay يلا خلونا نطلق كل شيء ونشيل كل شيء. وهي ابو الفور طلع على السكينة، شو بدنا نعمل حادث هيك. هلا حلو اذا بنعمل هون وهيك نفس الشيء. اشتريت يخت. لا حلو حلو اتركه. وينو؟ الو الو. بعدين اذا وجود. يلا يلا كريستيان حطه. Happy birthday to you. To you. حياتي happy birthday to you. Happy birthday. روح عمري، شو هالحلا؟ ليش هيك عمري؟ حبيت طلع على الكاميرا، شو بدك تقولي لي؟ Happy birthday تالي، قولي لها Happy birthday. تالي تالي. حياتي وهي boat، شو بدك احسن من هيك؟ اعطينا اعطينا هالكابيشونه من وراك عبدو، جيبها. لا اكيد ما رح تلبسني هاي. يلا يلا يلا. هذا شغل شغل لؤيها كله. بدك. تاخذ الكاميرا، قلت لي هلا عرفت ليش رح تاخذ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. سنة حلوة يا تولين، سنة حلوة يا تولين، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا تولين. كان يوم أسود، كان يوم أسود، كان يوم أسود، يوم Happy birthday to على الغروب. في واحد. هلو حبيبي، طولانة دقنك شوي كمان. شو بابا؟ اليوم عيد ميلادي، عيد ميلادي انا، وهي على فكرة مفاجأة. يا جماعة أنا أول مرة بسوق هورت. مو متوتر إلا شوي. كل القعدة تاخذوا يمين بيروح يسار، تاخذوا يسار بيروح يسار. هات هات أنا سوق. لك وين بدك تسوقي؟ خلص وقف حياتي. قديش لك بتخطط؟ تالين صار القصة أكثر من 15 20 يوم. عن جد؟ والله من الشهر الماضي. أول امبارح بلشت أعرف، يعني من شي أسبوع قولوا. عن جد؟ هلا أنا ما بعرف بالمفاجأة، ما بعرف أصلا إنه اليوم عيد ميلادك. لا ولا. بس عبال كل سنة وإن شاء الله العمر كله يخليكم لبعض، إن شاء الله بالفيديوهات الأحسن كل شوي. أكثر. مش عم لحق على التفكير. جورجيو اليوم نزلت غنيته، يعني اليوم قبل ما يفاجئوني كنا عملنا نشرنا الغنية يعني، فكثير مبسوطة فيك كثير. كثير بحبكم مليون مليون فيكم مليون. مليون. شوف باريس ومش بشي. ما تنسوا تشتركوا. like و share و subscribe و like. رح يوقف قلبي. يلا رح يوقف قلبي دخيلك يا ربي. شو حلوة عيني. تكفيني هي وحدة باللي بقلبي بدو تكي. مشتاقة إلي، مشتاقة تتأملي أجمل مرة بحياتي بقابلها، بحياتي بقابلها، والليل بدنا نولعها وخلي جو السهرة يشعل حريقة. وقف عنا نبض القلب، وقف عنا نبض القلب، وقف عنا نبض القلب، وصارت سفر نفسيتي. وحدة غيرك تسكنها. أنا ببعدك مش أنا. يا عمري يا روحي أنا. الليل بدنا نولعها. ايوه هلا. ايوه يلا. كل سنة وانت سعيدة يا تعالي. Happy birthday تالين. بتعرفي قد ايه؟ I love you. كل عام وانت بخير. ابلعوا. Happy birthday to you. Happy birthday. لبخ قهوة، لبخ متي، لبخ شاي. الحلو العتابة بس عاطل صوتنا، حلو العتابة بس عاطل صوتنا. Happy birthday تالين، كل عام وانت بخير. ميرسي صباح الخير. تمام، انا اخذت شكلي اخذت كمية كبيرة من الهيوم، لهيك ما بقدر معي. ما معقول، ما طبيعي. بس بتحس انه صوتك تغير. ها والله صار سريع. يلا جوجي جوجي يلا. ماما بحبك كثير كثير، واشتقت لك كثير، وكل عام وانت بخير. يا جماعة ميرسي كثير على المفاجأة. كمان كمان كمان، شكريني شكريني شكريني. ساسوكي ساسوكي. خذي خذي يا الله يهديك. ماما خليني اجرب شوي. حبيبي انا بحبك كثير. ماشي ماشي. رح يوقف قلبي، دخيلك يا ربي. ايوه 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 ايوه. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. اثنين ثلاثة زقفولي. صار فيكم تاكلوا من جاتو. أول شيء أنت بتحبي جوجي؟ ليه بتحبيه؟ حلو. مين بتحبي، جوجي ولا عبدو؟ 100 يورو. 100 بتنزل؟ ايه انا بدفعها. جوجي ميرسي على كل شيء غالي حياتك بالبقرة. عن جد كانت من المفاجآت اللي بتشل، وهيك كثير عمل لي مفاجآت بحياتي، بس هي كانت كثير مميزة كثير. طبعا رح اقول لاهلي، لقرايبيني، للناس اللي بحبهم، كلهم بيعرفوا حالهم طبعا، انه كثير كنت بتمنى تكونوا معي، بس للاسف يعني انتم بعاد، بس وحياتكم انتم بالقلب. بحبكم كثير كلكم، كل اللي عم يحضرني بموت فيكم. وهلا عائلتنا شو رح نقول لهم؟ بحبكم. خلص الفيديو، خلص الفيديو. لا ما تنسوا like و share و subscribe، subscribe، like و share و subscribe. Bye.